كيفكم؟ بتمنى تكونوا اليوم كتير مناح. اليوم عنا تحدي اللهجة المصرية مع رفيقتي، هي رفيقتي من مصر اسمها نور. فاليوم نحنا هي رح تتحداني كلمات مصرية، لانه انا تحديتها بكلمات لبنانية وهي ما شاء الله عليها نطقتها كتير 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 منيح، فانا بدي انه هي تتحداني بالكلمات المصرية. طبعا لانه هي مو بلبنان، كانت البارحة بلبنان بس ما عرفت اعمل الفيديو، لكن اليوم هي بمصر وهي بعتت لي الكلمات على الواتساب وانا حفظتهم عندي بالمعرض، بس طبعا انا زبطتهم ببرنامج ال PicsArt. وحتى ما طول عليكم بدنا نبلش. وين هاي هي الكلمات؟ انا مزبطتها بالواتساب وقصصتهم خليت شكلهم حلو. اول كلمة عنا هي كلمة اختي. شو كلمة اختي هاي؟ اختي بمعنى عنا نحنا اختي، معنى كلمة اختي. اوف منك، هاي الكلمة بمعنى إيه يا الله عليك شو غبية، هيك معنى عنا. عاوزة ايه، هاي الكلمة بمعنى شو بدك، يعني انتي شو بدك مني، هيك. يا رب تموتي، يا رب. هاي الكلمة بمعنى الله ياخدك، هاي انا فهمتها هيك. اخرسي بقى، بقى اخرسي بقى، هاي الكلمة بمعنى اسكتي انتي، لك بعديلي حالك، هيك. كلمة حمارة، هاي حيوان، هاد حيوان. روحي العبي بعيد، هاي الكلمة بمعنى حلي عني، لك شو بدك، هيك. بس يا ماما، لا هاي ما بعرفها. please يا نور، احكي لي شو معناها بالكومنتات. هلا هاي الكلمات خلصت، بتمنى ما حدا يتمسخر او يضحك علي، بس هي كتير انا بهنئها لانه هي ما شاء الله عليها قالت كل الكلمات المصرية كتير منيح، وانا ما عرفت اقول اي شي منها.